السلام الله عليكم اصدقائي ومتتبعي قناة سكولة اليوم ان شاء الله غادي نديرو جو مو تيست، غادي نمتحنو، غنديرو امتحان، غنديرو امتحان في هادشي اللي قريناه من الاول حتى لدابا. اذا غادي نديرو ان تيست، اختبروا راسكم مزيان. قبل ما نبداو التيست ديالنا اذا فاصل ثم نواصل. إذا الامتحان ديالنا نبداو على بركة الله. أولا جو سي جو مو روبيري دون لوسباس، إذا أنا كنعرف كيفاش يمكن ليا نحدد أولا الأشياء في الإسباس. إذا عندي واحد لو تخي، هذا ها هو لو تخي بالأحمر، هذا لو تخي. عندي دي زانيمو، عندي ان تخي. قالوا لي كولوري les poissons qui sont à l'intérieur de la ligne. هذا سي لا لين، هذه لا لين. قلنا à l'intérieur، à l'intérieur يعني داخلة. قلنا intérieur هي داخلة، يعني غادي اللي كاين لي بواسون à l'intérieur de la ligne غنديرو ليهم كولورياج، غادي نكولوريهم. المهم ما قالولناش هما لو كولور، مي حنا اون شوازي لو كولور اللي بغينا بريفيري صافي. دونك غناخدو لو كولور فيغ وغادي نكولوريو لي بواسون. يلا بلو كولور فيغ غنديرو لي بواسون لي انتيريور، الانتيريور هما داخله اللي كاينين لداخل. اذا حنا درنا ليهم كولورياج مزيان. ها وحده ها وحده هما اللي داخل لالين مزيان. فوالا غادي نمشيو نكملو القرايه. قالوا لينا au colorer les canards qui sont à l'extérieur de la ligne. في كاينين هاد لي كانار à l'extérieur، و l'extérieur قلنا هي خارجة، غنكتبوها هنا خارجة، وهادي داخلة. فوالا تخي بيان. إذا لي كانار غادي نلونوهم بلو روج اللي كاينين في l'extérieur de la ligne، يعني هادي وهادي. إذا نديرو ليها كولور اون روج هاد الكنار. فوالا، وهاد الكنار حتى هي غنديرو ليها اون روج. تخي بيان، حيت هما كاينين ا ليكستيريور دو لا لين، يعني خارجة الخط. مزيان. إذا نمشي لإكزرسيس نيميرو دو. إذا جو سي مو ريبيري دون ليسباس، دائما أنا كنفرق ما بين ريبيري في ليسباس، يعني كنحدد الأشياء فين كاينين، واش فوق تحت جانبة خارجة داخلة. إذا هنا لا كيسيون عندي كولوري لافيون كي او دوسو دو نياج. فين هي لا نياج؟ إذا لا نياج هي هادي دوسو، او دوسو حنا بغينا او دوسو يعني اش كتسنى اسفل، او دوسو يعني اسفل. اذا حنا بغينا اللي اسفل نياج، اسفل السحابة. اذا الطائرة التي توجد اسفل السحابة هي اللي غنديرو لها كولورياج. اذا هذه هي الطائرة اللي كاينة اسفل السحابة، غنديرو لها كولورياج. فوالا تخي بيان، برافو. إذا هذه هي لافيون، لافيون كي au-dessus dessous dessus dessus يعني أسفل السحاب. تخي بيان. تمشي الكيسيون اللي من موراها. قالوا لي كولوري لارب كي دوفون لا كلوتور. كلوتور هما هاد الحصار هذا ولا الحاجز هو كلوتور. دوفون هي أمام، دوفون هي أمام، أمام هي دوفون. ديغيير هي خلف أو وراء. دوفون لا كولتور اللي كاينة أمام لا كولتور. إذا فين هي؟ هي هاد الشجرة. غادي ندير لها شي، نختار لها شي كولور. باغ اكزومبل نختار لها لورانج، نديرو لها لورانج.
ولا نلونوها تركيلي. اذا نديرو ليها حنايا لورانج هو الجذع ديالها بلورانج، والورق ديالها نديرهم اونفير. اذا نحاولوا نرسموها شجرة، شجرة مزيانة. اذا هنايا قلنا غنديرو لا لسه بالتراب، وهنا غادي نديرو لو فير باش نعطيوها نيت المظهر ديال شجرة ديال بصح. داب فوالا. اذا حولنا دولنا الشجرة مزيان. اذا نمشيو ليكزيرسيس، نكملو ليكزيرسيس نيميرو 2. اذا قالوا لنا entoure le papillon qui est à gauche de la fleur. اذا هذه لا فلور وهذه بابيون. فين هي لا غوش فين هي لا دغوات؟ اذا هي لا غوش لا دروات ديالها كا، لا غوش ديالها هكا. اذا لا دغوات هي اللي ا غوش. تري بيان. هنا entoure le poussin qui est derrière لا بول. لا بول هي الدجاجة، و لو بوسان قلنا هنايا اغوش باش نعقلو. هذا اغوش وهذه ديغيير. قبيله قلنا دوفون، دابا ديغيير. ديغيير يعني اللي جاها في الظهر ديالها، اللي ما كتشوفوش. هذا راه كتشوفو هو دوفون، وهذا هو اغيير، هو اللي غادي نديرو ليه، هو اللي غنديرو ليه اونتو. برافو. اذا هذا يوجد خلف الدجاجة. تري بيان. نمشي ليكزيرسيس 3. اذا جو سي كومباري دو كوليكسيون. اذا انا كنعرف بانني نقارن ما بين جوج ديال الاشياء. ديسيني اوتون دو بانان كو دو بوم. اذا شنو هو المصطلح اللي كنعرف انا؟ اوتون دو كو. اوتون دو كو. الا قلنا اوتون دو كو يعني خصنا نرسمو قد عدد ديال التفاحات قد عدد ديال البنانات. اذا نرسمو بنانه، نديروها بروج. بنانه قد بنان قد تفاح. اذا البنانه الاولى بنانه الثانيه قد البنان قد تفاح. بنانه الثالثه بنانه الرابعه. اذا قد البنان قد تفاح. طيب برافو. اذا قد البنان قد تفاح هي اوتون دو كو. غنجيو هنا قالوا لنا ديسيني بلوس دو بال كو دو راكيت. هادو هما لي راكيتات. اذا المطلوب منا اننا نرسمو دي بال. اذا البال نرسمو دي بال، نرسمو الكرات. اذا ها الكرة الاولى، ها الكرة الثانية. خاص يكونوا بزاف ديال العدد ديال الكرات. اذا عندنا 4 ديال الكرات وعندي 3 ديالاش. تري بيان. اذا عندي 4 ديال الكرات هما هادو راح نرسموهم. 4 الكرات و3 ديال الراكيطات. اذا عدد ديال الكرات كتار من عدد ديال الراكيطات، هي اللي قلنا بلوس دو كو. صافي. بلوس دو كو هي ان كبير، عدد ديال الكرات اكبر من عدد ديال الراكيطات. مزيان. فوالا
هنا قلنا بلس دو كو، يعني أكثر من عدد الكرات أكثر من عدد الراكيطات. مزيان. إذا هنا ديسيني موان دو تريونغل كو دو كاري. إذا هنايا موان، إذا غادي نرسمو أقل عدد من المثلثات. موان هي أقل عدد من المثلثات، كو من المربعات. إذا أقل عدد ديال المثلثات من المربعات. إذا غادي نرسمو المثلثات ديالنا. المثلث الأول ها هو مثلث واحد، خاصنا نرسمو قل. شحال عندنا من مربع؟ عندنا 4 ديال المربع. شحال خاصنا نرسمو حنا؟ نرسمو غير 3 ديال المثلثات. ها جوج، ها المثلث 3. بارك. باش يولي عندنا موان دو يعني تريونغل، يعني عندنا التريونغل هو المثلث، باش يولي عدد ديال المثلثات أقل من عدد المربعات. مزيان. إذا هنا قالوا لينا ديسيني أون تو أوتون كو كاري كو سيركل، أوتون دو كاري كو سيركل. إذا غادي نلونو قد المربعات قد لي غون. تري بيان. إذا غادي نرسمو قد المربعات قد لي غون، يعني كل مربع غادي يكون مع غون ديالو. تري بيان. هذا مربع مربع مربع. برافو. تري بيان. إذا كل مربع قد العدد ديال المربع قد العدد ديال الدوائر. تري بيان. برافو عليكم. إذا كنتمنى أنكم فهمتوا التيست مزيان، اختبرتوا راسكم مزيان، امتحنتوا راسكم مزيان، عقلوا على هادشي مزيان، لأنه راه غادي ينفعكم غدا والعام الجاي والعام الجاي والعام الجاي. تنسكويلا توب. لا بارتي الثانية ديال ليفالياسيون غادي نديروها إن شاء الله. إذا تبارك الله عليكم. السلام عليكم.